السلام عليكم، اهلا بيكم في قناه كروشيه كافيه. الفيديو اللي قبل ده قدمت طريقه عمل سكارف تريكو بارمور ستيتش، والنهارده هنكمل ونعمل ايس كاب بمقاس نسائي للكبار، وكمان برضو مناسب للاطفال فوق سن 10 سنين لان هما بيبقوا نفس المقاسات النسائي. وهوضح لكم برضو في نهايه الفيديو ازاي تعملوه بمقاس اصغر. لو انت مشفتيش فيديو السكارف هتلاقي اللينك في صندوق الوصف وهيظهر على الشاشه في نهايه الفيديو ده. الخيط اللي هستخدمه خيط إليز سوبر لانا ماكسي، واختصارا بنقول عليه إليز ماكسي، وانا كلمتكم عنه في دروس المبتدئين، وهو يعتبر من اجود انواع اللي بتنتجها شركة إليز، لانه فيه نسبة 25% صوف طبيعي، فبتخلي الشغل لين، وكمان فتلته تعتبر سميكة، فالشغل بيخلص في وقت اسرع. اللون اللي هستخدمه من إليز سوبر لانا ماكسي رقم 502، وانا عجبني اللون ده جدا لانه نوت كالر، اللي هو زي ما بيقولوا اللون اللحمي، بيبقى محايد وهادي وبيليق على كل الوان البشرة واغلب الوان الملابس. بالنسبة لمقاس إبرة التريكو، الغرزة اللي هنشوفها اسمها ارمور ستيتش. ارمور معناها درع، وانا بصراحة معرفش اسمها الشائع ايه في غرز التريكو بالعربي، فلو حد عارف يتفضل برضو يفيدنا في التعليقات. بس عموما الغرزة دي بتحتاج مقاسين من الإبر. الإبرة الأولى بتبقى أكبر مقاس ممكن نشتغل عليه بالنسبة للخيط، والإبرة التانية بتبقى نص المقاس. بالنسبة لإليز ماكسي أكبر مقاس إبرة تريكو ممكن نشتغل بيه بيبقى 12 أو 14 ملي. أنا هنا هشتغل بإبرة 12 ملي، والإبرة التانية هتبقى نص المقاس يعني 6 ملي. لو انت عندك في البيت إبرة مقاس 5 أو 5.5 أو حتى 6.5 ملي، ما تكلفيش نفسك وهاتي عليها بس إبرة مقاس 12 ملي، مفيش مشكلة، مش هتفرق يعني كتير من درجة أو نص درجة، فمش لازم ان انت تشتري 6 ملي مخصوص. كمية الخيط لعمل ايس كاب للكبار هتحتاجي شلة واحدة بس من خيط إليز ماكسي، ولو عاوزة تعملي الطقم كامل ايس كاب مع سكارف هتحتاجي 4 شلات من خيط إليز ماكسي، شلة واحدة للايس كاب و3 شلات للسكارف. خيوط إليز سوبر لانا ماكسي وجميع مستلزمات الكروشيه والتريكو متوفرة عندنا في شركة الفجر، الوكيل في مصر لخيوط إليز وهيمالايا. تقدروا تطلبوا منهم بأي كمية سواء قطاعي أو جملة عن طريق التواصل على رقم الواتساب اللي هيظهر على الشاشة. عمل الايس كاب هنبدا اول حاجه بعمل الاطار، وهنشتغل الاطار كله على ابره 6 مللي زي ما احنا شايفين، الابرتين زي بعض بالظبط، ابره 6 مللي، وهنبدا بتاسيس 64 حلقه، وهنرتفع باسطر من غرزه الرب اللي هي 2 و2، غرزه البليسيه 2 و2، وطبعا انا شرحتها بالتفصيل في دروس المبتدئين بس هراجع عليها معاكم بشكل سريع. فانا هنا في عندي 12 حلقه، وهبدا انه هنا اول غرزتين ممكن انا ابدا اول حلقتين اشتغل فيهم غرزه عدله، ممكن اشتغل غرزه مقلوبه زي ما انا عاوزه. فهبدا اول حاجه مثلا بغرزه عدله، فدي كده الغرزه رقم 1، واللي بعدها برضو هتبقى غرزه عدله، دي هتبقى الغرزه رقم 2. خلاص خلصت غرزتين عدله، يبقى اللي بعدهم هيبقوا غرزتين مقلوبة، فدي كده الغرزة المقلوبة رقم 1، واللي بعدها الغرزة المقلوبة رقم 2. هفضل اكرر بقى غرزتين نت، غرزتين بيرل، غرزتين نت، غرزتين بيرل لنهاية السطر. بعد ما خلصت غرزتين البيرل، الغرزتين المقلوبة، فهشتغل الغرزتين اللي بعدهم غرزة عدلة كده، 1 2، اللي بعدها 2 غرزة بيرل. دلوقتي انا هنا بالنسبة للإطار زي ما وضحت بدأت ب64 حلقة، واشتغلت غرزة الرب بالطريقة العادية 2 و2، نفس الخطوات اللي شفناها بالظبط، وارتفعت ب5 اسطر. هبدأ دلوقتي في السطر السادس، هبدأ اشتغل في الغرز زي ما انا شايفاها برضو. فأول غرزتين هنا عندي بيرل، فهنا أول غرزة هشتغل فيها بيرل، والغرزة التانية بيرل، كده عندي 1 2،
والغرزتين اللي بعدهم نت، فالغرزة رقم 3 نت، الغرزة رقم 4 نت، الغرزة رقم 5 بيرل. اوكي، انا بشتغل في الغرز زي ما انا شايفاها بالظبط. بقى عندي 5 غرز، 1 2 3 4 5. انا بركز على عدد الغرز وبشتغل في الغرز بالظبط زي ما انا شايفاها. بعد الغرزة رقم 5، بعد ما بقى عندي 5 حلقات، هبدأ بقى اشتغل تناقص. التناقص ده عبارة عن ايه؟ ان انا بس بشتغل هنا في الحلقة الموجودة هنا. فهنا عندي الغرزة دي مفروض ان هي غرزة مقلوبة، هنا الحلقة هي واضحة عندي، فانا هنا في الجزء اللي هو الخيط كده اللي موجود هنا قدام الغرزة المقلوبة، سواء بقى مقلوبة او غرزة عدلة، فانا بشتغل في الخيط هنا اللي موجود قدامها. نخلي بالنا مش بشتغل هنا ولا بشتغل هنا، لا، انا بشتغل في الخيط اللي هو الظاهر قدامي ده على طول، اللي هو قبل العقدة بتاعة غرزة البيرل. وبشتغل فيه برضو غرزة نت، مش بشتغل بقى مثلا بالطريقة دي ولا حاجة، لا، بشتغل فيه الخط ده بعتبر ان هو حلقة، وبشتغل فيه غرزة نت، بلف الخيط وبشتغل غرزة نت بالطريقة العادية. انا كده عملت تزايد. الغرزة اللي بعديه بيرل، فلازم اشتغل فيها بيرل زي ما انا شايفاها بالظبط، ودي هتبقى الغرزة رقم 1 لانه انا بزود كل 5 غرز. فخلاص خلصت التزايد، اشتغلت غرزة بيرل، دي الغرزة رقم 1. اللي بعدها نت، دي هتبقى الغرزة رقم 2. اللي بعدها نت، فهتبقى الغرزة رقم 3. اللي بعدها بيرل 4. اللي بعدها بيرل 5. خلاص خلصت ال5 غرز، هبدأ اشتغل تزايد. التزايد دايما بيبقى بنات ستيتش. هنا في عندي الغرزة اللي قبلها برضو نات ستيتش. هنا شايفين الخيط الموجود هنا، بلقط بس الخيط الموجود هنا على طول، هو ده اللي انا بشتغل فيه. دي هنا عندي، نخلي بالنا مش بنخش في حرف الفي لغرزة النت، لا، احنا بنخش هنا في، شايفين الجزء الموجود هنا ده، الخيط اللي هو فوق ده، هو ده اللي احنا بنمر من خلاله، بشتغل فيه نات ستيتش. بعد كده هكمل الغرزة اللي بعدها نات، دي هتبقى الغرزة خلاص خلصت التزايد، اشتغلت هنا خلاص. ابدأ بقى اعد 1 غرزة نات، اللي بعدها نات هتبقى 2، اللي بعدها بيرل 3، اللي بعدها بيرل 4، اللي بعدها نت، واخدين بالنا 5. خلاص اشتغلت الغرز زي ما انا شايفاها، وخلاص خلصت 5 غرز. هبدأ اشتغل تزايد، بشتغل تزايد، بتعامل معاها على ان هي حلقة وبشتغل فيها نات ستاتش. اللي بعدها هكمل، هتبقى الغرزة رقم 1 نات، اللي بعدها بيرل رقم 2، اللي بعدها بيرل 3، اللي بعدها 4 نات، 5 نات. خلاص خلصت ال5 غرز. هبدأ التزايد، همر من خلال الخيط الموجود هنا، هعتبر ان هو حلقة، وهخلص التزايد. خلصت التزايد، هبدأ بقى اعد بنفس الطريقة: 1 بيرل، 2 بيرل، 3 نت، 4 نت، 5 بيرل، بعدها تزايد، واكرر نفس الخطوات بنفس الطريقة اللي شفناها. السطر اخر حاجة هنا عندي 5 غرز، ده هنا عندي في دي غرزة تزايد، بعدها 1 2 3 4 5، وفاضل عندي 4 حلقات على الابرة. هنا بعد الغرزة رقم 5 هكمل برضو عادي خالص زي ما انا بشتغل من الاول. بعد الغرزة رقم 5 هشتغل تزايد. بعد ما خلصت التزايد الاخير، فاضل عندي اخر 4 حلقات على الابرة، فهشتغل فيهم عادي زي ما انا شايفاهم، وابقى انا كده خلاص طبعا خلصت السطر. فهنا عندي غرزة بيرل، اللي بعدها بيرل، واخر غرزتين نت.
هبدأ بقى دلوقتي في ارمور ستيتش، الغرزة الأساسية اللي هنعمل بيها الايس كاب، نفس طبعا الغرزة اللي اشتغلنا بيها في السكارف. وهفكركم تاني بالخطوات. هبدأ هنا السطر الأول، هنا المرة دي معايا الإبرة طبعا رقم 12 هي اللي في ايديا اليمين. هنا أول غرزة عندي بيرل، فهشتغل فيها بيرل. زي ما وضحت انه ارمور ستيتش بنشتغل فيها بطريقه هي نفسها بالظبط غرزه واحده واحده، هي نفسها بالظبط غرزه البليسيه بس بتبقى واحده واحده، فهي نفسها تقريبا الغرزه اللي احنا اشتغلناها في الاطار، بس بدل ما بتبقى 2 2 بتبقى واحده واحده. وفاكرين لما بنيجي نشتغل الغرزه العدله بنمر من هنا، فانا هنا اول غرزه عندي غرزه مقلوبه، اللي بعدها هتبقى غرزه عدله بس همر بالابره من هنا، مش بمر بالطريقه العاديه هنا من الحلقه الاماميه، لا بمر بالابره بحيث انه امر من خلال الحلقه الخلفيه الموجوده هنا، وبكمل الغرزه العدله بنفس الخطوات، وبفضل اكرر بقى بشتغل غرزه مقلوبه اللي بعدها غرزة عدلة بس بشتغلها في الحلقة الخلفية، بمر بالشكل ده من خلال الحلقة وبشتغل بالطريقة العادية. فاحنا بنشتغل غرزة الرب بالطريقة المعتادة بس بتبقى واحدة واحدة. هنا دي عندي غرزة بيرل، وغرزة النت بتبقى في الحلقة الخلفية، بنمر بالإبرة بالطريقة دي كده. شايفين التوسيعة اللي احنا بنعملها دي لما بنمر بالإبرة بالمقاس الأكبر، هي دي اللي بتدينا الشكل المميز للغرزة. وكرر لنهاية السطر، وطبعا زي ما احنا شايفين كده مفيش تزايد ولا أي حاجة، احنا بنشتغل ارمور ستيتش بالطريقة المعتادة وبنكمل في بقية الغرز. نهاية السطر فاضل عندي آخر حلقتين، وهنا آخر غرزة عندي نت، فالغرزة اللي بعدها هتبقى بيرل، واخر حلقة هتبقى نت، همر برضو من الحلقة الخلفية. طبعا واحدة مركزة هتسألني هو انت مش قلتي في فيديو السكارف انه ارمر ستيتش لازم نبدأ بعدد زوجي من الحلقات زائد 1، وان السطر الاول لازم بيبدأ ببيرل وبينتهي بيرل؟ ده بالنسبة للسكارف. هنا في الايس كاب لان هو يعتبر شغل مقفول، يعني الطرف الاول هيتقابل مع الطرف التاني، فلازم الاتنين يبقوا عكس بعض عشان لما نقفل الاطراف مع بعض يبقى الشغل متناسق. فانا هنا في عندي عدد زوجي من الحلقات، والسطر بيبدأ ببيرل وبينتهي بنت عشان لما نقفل الاطراف مع بعض يبقى الشغل كله ماشي بنفس التناسق. هنا برضو الاختلاف التاني ان احنا هنفضل نكرر السطر الاول، مفيش بقى سطر اول وتاني ولا بيرل واخره بيرل ولا نت واخره نت ولا الحاجات اللي شفناها في السكارف دي، هنفضل نكرر سطر واحد بس. فهبدأ بقى دلوقتي في السطر التاني، هو بالظبط هيبقى نفسه السطر الاول، واحدة واحدة بيرل نت بيرل نت، بس غرزة النت بنشتغلها في الحلقة الخلفية. وخلي بالنا ان هنا معايا الابرة رقم 6، او ان انت تغلطي وتكملي بالابرة رقم 12، لا احنا هنرجع لارمور ستيتش اللي هي بنشتغل فيها بابره مقاس 6 وابره مقاس 12. هنا عندي اول السطر بيرل، فبشتغل فيه بيرل نفس السطر الاول بالظبط، بشتغل في الغرز زي ما انا شايفاها، وبشتغل غرزه البليسيه واحده واحده، البيرل بشتغل فيه بيرل، والنت بشتغل فيه نت بس بيبقى في الحلقه الخلفيه. هنا فضلت ارتفع بالاسطر بعد الاطار لحد ما عدد حروف الفي وصل ل 11. هنا ده لو عدينا حروف الفي وصلوا ل 11 سطر، وده شكل الشغل عندي. بس في حاجة مهمة جدا لازم ان انا اوضحها، انه عدد حروف الفي ملوش اي علاقة خالص بعدد الاسطر. فتعالوا دلوقتي نعد الاول. احنا شايفين هنا ده عندي الاطار، زي ما شفنا ان الاطار عبارة عن 6 اسطر، واحد بنعد من اطراف حروف الفي. هنا ده عندي حرف الفي الصغير الموجود هنا، ده حرف الفي رقم 1، فده كده السطر الاول، 1 2 3 4 5، دول الخمس اسطر بتوع الاطار. وهنا في عندي السطر رقم 6 اللي هو فيه التزايد. حرف الفي بقى لما نيجي نعده هنا في الغرزة برضو بنركز على، شايفين رقم 7 الظهر قدامنا ده، اوكي، هنا
شايفين رقم 7 المكمل معانا؟ عشان ما نتلخبطش بنعد من على الاطراف، هنلاقي ان الطرف هنا او الضلع الشمال بتاع رقم 7 او حرف الفي هو بيبقى اطول شوية من الضلع اليمين، فخلينا نركز على الضلع اللي في الشمال. فلو عدينا كده هنلاقي ان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. فانت هتفضلي تشتغلي لحد ما احرف الفي لما تيجي تعديها توصل معاكي ل 11. بس احنا لو عدينا او شفنا العدد الفعلي للاسطر وعدينا من الناحية التانية من الوش التاني للشغل وعدينا بقى احرف الفي من هنا، هنلاقي ان عددهم 22. فانت عشان ما تلخبطيش نفسك لما تيجي تشتغلي هنا في الايس كاب تفضلي تشتغلي، ما تعديش الاسطر وانت بتشتغلي، افضلي كملي في الاسطر لحد ما تعدي حروف الفي وتلاقي ان هي وصلت زي ما انت شايفاها هنا عندي ل 11 حرف في. برضو بالنسبة للسكارف اللي قدمته في الفيديو اللي قبل ده، انا قلت لكم ان انا اشتغلت 112 سطر. ال 112 سطر دول المقصود بيهم عدد حروف الفي لما تعدوهم في السكارف يوصلوا ل 112. بس لو عديته من الناحية التانية فهتلاقوا ان فعليا انه عدد الاسطر 224، لانه كل حرف في من ده بيشكل عندي سطرين. بعد بقى ما خلاص وصلنا انه عدد حروف الفي بعد الست اسطر بتوع الاطار وصل ل 11، هنبدأ بقى دلوقتي نشتغل تناقص. وبرده هتلاقوا ان هو في منتهى السهولة. برده مهم واحنا بنعمل التناقص يكون الشكل الاساسي للغرزة من الاتجاه ده هو اللي مواجه لينا. وطبعا زي ما احنا شايفين كده الشغل على الابرة الاكبر مقاس 12 والابره مقاس 6 هي اللي في ايديا اليمين. فلو انت بالظبط ماشيه بنفس الخطوات اللي انا اشتغلت بيها لما توصلي للسطر رقم 11 هتلاقي انه ده اتجاه الشغل عندك، وهتبداي التناقص والابره المقاس الاصغر هي اللي في ايديكي اليمين. فهنبدا دلوقتي التناقص. كل اللي هنعمله انه هنبدا نشتغل بالخطوات المعتاده. برضو هشتغل في الغرز زي ما انا شايفاه. فهنا دي عندي البدايه المعتاده للسطر هتبقى بيرل كده الغرزة رقم 1، واحنا هنشتغل تناقص كل 3 غرز. فدي الغرزة رقم 1 هشتغل فيها بيرل. الغرزة اللي بعدها رقم 2 نت هشتغل فيها نت برضو بنفس الخطوات الأساسية للغرزة دي. كده الغرزة رقم 2 والغرزة رقم 3 بيرل. وكده خلاص بقى عندي 3 حلقات 1 2 3. بعد 3 حلقات هبدأ انه اشتغل تناقص وهيبقوا برضو 3 حلقات. فبمنتهى البساطة انه انا هشتغل 3 حلقات نت وبنفس الطريقة الاساسية للغرزة، بس هاخد 3 حلقات مع بعض. فهمر هنا بالابرة برضو من الحلقة الخلفية بحيث انه اخد معايا ال3 حلقات لل3 غرز. اوكي، فانا برضو بشتغل غرزة نت بنفس الطريقة المعتادة، بس باخد معايا 3 حلقات مع بعض مرة واحدة. وهكمل شغل غرزة النت بالطريقة المعتادة. هبدأ انه اخرج كده بالابرة واسحب ال3 حلقات من على الابرة التانية. انا كده خلاص عملت تناقص. هفضل اكرر بقى، هشتغل 3 غرز وبشتغل 3 غرز زي ما انا شايفاهم بالظبط. فهنا عندي غرزة بيرل فهشتغل فيها بيرل. بعد التناقص دي هتبقى الغرزة رقم 1. اللي بعدها بنفس التسلسل نت. غرزة رقم 2 اللي بعدها بيرل. الغرزة رقم 3 1 2 3. هبدأ اشتغل تناقص وهيبقى نت ستيتش، بس هاخد معايا 3 حلقات مع بعض وبرضو هيبقوا في الحلقة الخلفية. بمر بالإبرة من 3 حلقات مرة واحدة، شوفوا، وبشتغل نت ستيتش وبخرج من على الإبرة. بطلع اتاكد ان انا طلعت بال3 حلقات كلهم مره واحده. بفضل اكرر بقى وبشتغل في الغرز زي ما انا شايفاها بالظبط. فهنا بعد التناقص الغرزه اللي عندي بيرل بشتغل فيها بيرل، اللي بعدها نت بشتغل نت، اللي بعدها بيرل بشتغل بيرل. بخلص ال3 حلقات بالطريقه العاديه، بشتغل تناقص في ال3 حلقات اللي بعدهم بنفس الطريقه اللي شفناها وبكمل لنهايه السطر. السطر وهكمله معاكم عشان برضو طبعا تبقوا شايفين معايا كل الخطوات. فاخر حاجه هنا عندي بيرل نت بيرل، وفاضل عندي في الابره التانية اخر 5 حلقات. فانا هنا اشتغلت 3 غرز وهكمل هشتغل
تناقص بنفس الطريقة. هنا زي ما وضحت فيه 5 حلقات، فأول 3 منهم هشتغل فيهم تناقص بنفس الطريقة. وعايزه اقول لكم مهم واحنا بنشتغل التناقص لما نيجي نلف الخيط نشده كويس قوي عشان الغرزه ما تفلتش مننا. فشايفين انا شاده الخيط كويس عشان اقدر انه اخرج بالحلقه اللي انا لفتها. اوكي. وبرده لما بخلص التناقص بسحب الخيط عشان تبقى الغرز مضمومه وضيقه معايا. فانا هنا بعد ما اشتغلت التناقص فاضل عندي اخر حلقتين بشتغل الغرز بالظبط زي ما انا شايفاه. فسواء في ال3 حلقات او الحلقات اللي هتتفضل عندنا في الغرزه بعد ما بنخلص التناقص بنشتغل الغرز زي ما احنا شايفينها. فانا هنا بعد ما خلصت التناقص هنا شايفه الغرزه عندي بيرل فهشتغل فيها بيرل. اخر غرزه عندي نت فبشتغل فيها نت. انا كده خلاص خلصت السطر الاول للتناقص. وطبعا زي ما احنا شايفين خلاص الشغل اتنقل على الابره مقاس الاصغر. هبدا بقى دلوقتي السطر التاني اللي بعده مش هيبقى فيه اي تناقص خالص، هشتغل عادي بنفس الخطوات المعتاده، بيرل ونت بيرل ونت بنفس الطريقه الاساسيه اللي احنا بنشتغل بيها. خلصت سطر كامل بدون اي تناقص، فالسطر اللي بعده هيبقى فيه تناقص برضو بنفس الطريقة، وهتبقى دي المرة التانية للتناقص. زي ما احنا شايفين كده ده وش الشغل المواجه ليا، ابرة المقاس الاصغر هي اللي في ايديا اليمين، وهبدأ اشتغل المرة التانية من التناقص. برضو بشتغل بنفس الخطوات بالظبط، بشتغل في الغرز زي ما انا شايفاها. وخلاص خلصت 3 1 2 3 فبنقص 3. بعد ما بخلص التناقص برجع تاني اكرر نفس الخطوات 1 2 3 بشتغل فيهم زي ما انا شايفاهم بالظبط، بعدهم بنقص 3 1 2 3 بعدهم بنقص 3 وهكذا، وهتبقى دي المرة التانية من التناقص. بعد ما اخلص سطر التناقص ده هشتغل بعديه سطر بدون اي تناقص، وده وش الشغل اللي هيبقى مواجه ليا. كده ابقى انا خلصت المره الثانيه من التناقص. احنا عملنا مع بعض المره الاولى، دي المره الثانيه، بعدها هشتغل سطر بدون، هشتغل بعدها تناقص للمره الثالثه، وبعديها سطر بدون اي تناقص. فكده اجمالي عدد الاسطر هيبقى 6 اسطر. عدد مرات التناقص 3، عدد الاسطر 6، واخر سطر هيبقى بدون اي تناقص. خلصت 6 اسطر التناقص. ده هنا السطر السادس والاخير اللي هو بدون اي تناقص. وقبل ما اكمل تقفيل الايس كاب عايزه اوضح لكم بالنسبه لمقاسات الاطفال لو هتعمليه اقل من 10 سنين. فهنا بالنسبه للاطار هتبداي ب 54 حلقه وهتشتغلي 3 اسطر بس، وفي السطر الرابع هتبداي تشتغلي تزايد بالظبط بنفس الطريقه اللي شفناها، يعني اجمالي الاطار هيبقى 4 اسطر. بالنسبة لعدد الاسطر في حرف الفي هيبقوا 9 اسطر بس، وبعدها هتشتغل تناقص بالظبط بنفس الخطوات اللي شفناها. دلوقتي بقى هبدأ انه اقفل الايس كاب، وهسيب مسافة حوالي يعني كده تقريبا ممكن 1.5 متر من الخيط. هلضم طرف الخيط في ابرة التنظيف، وهبدأ انه امر من خلال الحلقات الموجودة هنا. اتأكدت ان الخيط مر من داخل كل الحلقات. خلاص هشيل الابرة وهبدأ انه اضم الشغل بالشكل ده كده. هبدأ انه اسحب الخيط، وطبعا لازم انه اضيق الفراغ كويس جدا زي ما عملنا بالظبط في الشراب اللي قدمته قبل كده. وهمر من هنا من الجهة المقابلة، وهحاول كده يعني انه امر برضو ما بين الغرز هنا من اسفل الحلقات.
بعد ما خلاص قفلت الجزء العلوي ده كويس، هبدأ انه اكمل خياطة وهوصل الاطراف ببعضها. هسوي كده الاول الشغل بتاعي، وهبدأ انه اخيط الاجزاء دي قصاد بعضها. اوكي، زي ما احنا شايفين كده الجزئين دول. وممكن انت تخيطي بقى باي طريقه سهله عليكي، ممكن انت تخيطي بطريقه الزجزاج او تخيطي بالطريقه العاديه على حسب الاسهل بالنسبه لك. فانا هخيط بطريقه الزجزاج، فهمر من هنا بالابره وهبدا انه اسحب الخيط، وبعدين همر من خلال الجهه المقابله. احاول كده على قد ما اقدر يعني انه اوفق الحلقات قصاد بعضها. ده كده شكل الايس كاب، وده الجزء اللي احنا خيطناه، طبعا بترجعيه لورا اثناء اللبس. ده كده الشكل النهائي. وبرضو هقول لكم المقاس بالسنتي. فهنا طول الايس كاب وصل ل 22 سنتي. الشكل النهائي للايس كاب مع السكارف. ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتستفيدوا منه. بشكركم جدا جدا للمتابعة. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.